وأيضا قلت هذه القصيدة. يقول ابن عبار في نظم الأبيات: يختار من معنى عريبة كلماته، أحضرت للمطلوب وضح السجلات، وسقيت جوف الباركر من دواته، وسجلت منظوم البيوت العذيات، أنهى القراح الجيل واترك سراته. كتبت من دسم المعاني عبارات، بدع القوافي نوصله منتهاته، قلت الكلام اللي معانيه جزلات، وبديت نظم القاف بمناسباته، تسمعوا يا أهل القلوب والفطينات، منطوق ابن عبار وملاحظاته. عندي نصيحة والنصايح كثيرات، أنصح بها لي واضح العلم فاته، نصيحتي لا تشترون البيوكات، لو يعجب المغرور نظرة زهاته، وش عاد له بالمراتب مريحات، لا شك سياته تفوق حسناته. وخص خجم المستبيش القديمات، شرايها ملحز عدوه عباته، ليطفابك لو تحرفت هيهات، كب الطريق وزت بك بمهفاته، صلب درقسونه ولا طاع لفات، ولي يدوس الفرمله من عناته. خلها تولي ما عليها حسافات، سواقها مخطور يفقد حياته، إن جيت للتصليح يحتاج الوفاة، يقضي على المذخور ومرتباته، واللي بغيت تبيعه بالحرجات، بيعه خسارة واقتنايه بهاته. عليك بل بتنتده 5 لمبات، ونيت هافل يحضر ملزماته، اشره ولا تطلب من النذل فزعات، لو كان ميسر جد حالك غناته، اللي حدك لها الدين شمات، ولو تنعسر عليك يسحب قناته. عن منة الهلباج هاته قصودات، واشره له غالية مشتراته، اقدم عليه ولا تغالى الريالات، لو دخل مالك ما توفر رهاته، من نوع جمس وصمموها الخواجات، صناعة اللي ما عرفنا لغاته. باسم الجميح موردتها الولايات، ومكمل المطلوب بمواصفاته، توه مورد من جديد الموديلات، لازال فيه غبار مستودعاته، اوراق جمرك ما بعد قص لوحات، توه على التمرين بأول بداته. مامون ولاته اجداد وقويات، مع البدي والشاص ومحركاته، محركاته صافية ما لها أصوات، ما توحي إلا صوت جلدك فراته، ممتاز نوعه ينعبي للمهمات، لقيت مع خفر السواحل خواته. بلبر ما تشكل عليها المطبات، ما يلمسه قشع الشجر من علاته، ينوز حين تباشره بالغيارات، وليعتدل ممشاه مثل الوهاته، لو تنهم حتى الشبح مرة وفات، قوطر ويشبح للشبح في مراته، يطوي مع البيدة بعيد المسافات، مريح ما تشعر بسرعة مشاته. يقطع مسافة يوم في 5 ساعات، يسري ويجري والدجا ما يباته، من العاصمة نص طريق القريات، محط بالطبلون يلقرم هاته، ومن وتلي له بالأسفار نوهات، فوقه بعيد الدار يوصل شفاته.